السلام عليكم. دابا غادي نشوفو هاد les puces. Par exemple، عندي واحد العنوان سميتو introduction، العنوان الثاني سميتو définition، العنوان الثالث سميتو conclusion. غنسيليكسيونيه وغادي ندير majuscule في ال début de la phrase باش تعطيني الاخطاء اللي déjà درت. ثلاثة ديال الكلمات بغيت ديرهم بثلاثة شي علامة من هاد العلامات، كتسيليكسيونيهم بثلاثة بحال هكا، كتسيليكسيوني بثلاثة وكتجي لهنا وكدير سواء هاد العلامة او لهاد العلامة او لهاد العلامه، وغادي بحال هكا. صافي، مزيان. ثم كاين عندنا numérotation، واحد، جوج، ثلاثة، سواء هادي او لا هادي او لا هادي، وكتختار هذيك اللي بغيتي وكدير داك ال numérotation اللي بغيتي. غندوز entrée par exemple، وغادي ندير الناس مثلا اللي كيديروا QCM في بال Microsoft Office Word، غادي ندير مثلا بحال السؤال الاول: Word est un logiciel de traitement de texte، وغادي ندير علامة التعجب، غندوز entrée. هنا غادي ندير vrai وندير entrée، هنا غادي ندير faux وندير entrée. هذا عبارة عن سؤال. غادي نجي لهنا وغادي نختار هذا مثلا كيدل على السؤال الاول، وهاد جوج بغيت يدير فيهم علامة، يعني غادي يجي لهاد السهم هذا وغادي يدير هادي بحال هكا. اشنو انا كيبان ليا؟ كيبان ليا بانهم كاينين في نفس المسار. كتجي لهاد الرقم واحد، كتكليكي عليه وكتضغط OK وكتجر، يعني كتشد. كاين عندنا في la souris le bouton droit، le bouton gauche. داك ال bouton droit هو داك ال bouton اللي كاينه في la fin اليمين، وكذلك bouton gauche هو ال OK اللي دويت لك عليه، كتكليكي عليه اللي هو ديال اليسار وكتجر. صافي، مزيان. دابا مثلا الا واحد مثلا كتب faux بحال هكا ودار entrée، اشنو كيطرا؟ كيعطيه عاوتاني علامة ديال الاختيارات، ما بغاهاش كيعاود يضغط عاوتاني واحد entrée. ردوا البال، كيعاود يضغط entrée واحدة اخرى اللي هي بحال هكا. غادي يدير عاوتاني السؤال الثاني اللي غادي يقول فيه بان Excel مثلا est un tableur، كيدير علامة التعجب وكيضغط entrée وكيجي لهنا وكيدير vrai، entrée، وكيدير faux وكيدير entrée. كيجي مورا هاد او هادي وكيكليكي على هادي، كيكليكي غير على هنا، غير على هادي، راه automatiquement بغات الرقم جوج. نفترضوا مثلا عطاتو الرقم واحد، مثلا عطاتو هذا الرقم هذا واحد، او لا عطاتو نفس الرقم اللي كاين من قبل. اشنو خصو يدير؟ خصو يدير le bouton droit وغادي يدير continuer la numérotation. اما الى مثلا سال خمسة الاسئلة في la partie الاولى وباغي يمشي la partie الثانيه، انتبهوا معايا، عنده deux parties، مثلا عنده partie الاسئلة ديال ال Word ولا partie الاسئلة ديال ال Excel. يعني سهل الاسئلة تاع ال Word وباغي يهبط لتحت وباغي يدير رقم واحد وغادي يدير الاسئلة ديال ال Excel، يعني غيبدا بالرقم واحد. مثلا وصل السؤال خمسة وخصو يبدا بالرقم واحد، هنا عطاتو جا ودار عطاتو ستة. اشنو غادي يدير؟ غادي يكليكي فوق ديك ستة اللي عطاتو وغادي يدير redémarrer. صافي، فاهمين؟ يعني خصو يبدا من الرقم واحد. هادو كيبقاو نفس الشيء، كتسيليكسيونيهم بحال هكا، attention هنا كتسيليكسيونيهم بحال هكا وكتجي لهاد ال puce هادي ومن بعد تختار هاد la partie. دابا غادي نمشي نشوفو كبيرة صغيرة و B كبيرة b صغيرة. هنا غادي نخربق غير شي كلمات بحال هكا باش تحاولوا انكم تفهموا، ما نضيعوش في الكتابة تاع. الكلمات، ما نضيعوش الوقت. غادي ناخدو numérotation وغنختارو مثلا حرف A. نحاول انني نبعد من هنا ونجي ورا هاد faux ونضغط جوج ضغطات باش تعطيني شوية ديال l'espace. هادي A، هادي شنو بغيتي فيها؟ هادي مثلا بغيت فيها الرقم. هاني جيت هنا كليكيت الارقام، عطاتني ثلاثة. علاش ثلاثة؟ لان هاد باقا عاقلة ليا على هاد الجوج اللي كاين هنا. غادي نجي غادي ندير le bouton droit، غندير redémarrer un. هنايا غادي نجي لهنا ونكليكي عليها وغتعطيني جوج. هادي مثلا B، غنجي لهاد البلاصة هادي وغنختار هنا، ما نختارش فيهم النقاط ديالهم هادو، غنسيليكسيونيهم ونجرهم هنا، ولا هادو غنجر هاد واحد جوج هنا باش يبانو ليا. هنا مثلا من بعد B كاين عندنا هادو، الى واحد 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 جوج جوج بحال هكا. غنختار انا مثلا، غنجي لهنا، هادي غنسميها، غنجي لهادي غنختار هاد ال partie هادي. هنا عطاتني واحد ولكن ماشي واحد، انا غنختار هنا، عاودت ليا من ولا نخليها نيت واحد. غنجي عاوتاني غندير هكا entrée وغنكتب الكلمة ديالي، وهنا غتعطيني ثلاثة أربعة ما إلى ذلك. المهم هادو كيحاولوا انك تعاود واحد ال numérotation de A من الاول ديالها، وكيبقى غاديين في هاد التناسق اللي كتبتي هنايا. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد la numérotation. نشوفكم في الفيديو الماجي اللي غادي نكملوا فيه ال ruban ديال ال paragraphe.